السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ هانيه؟ كلشي مزيان؟ الصحة بخير؟ معكم خوكم شفيق. المهم الاخوان مازال كيصيفطوا لي، واخا فايت ديال فيديو على ود الاستهلاك ديال l'essence، كيفاش يريقلوا ال vis ديال l'air باش الموطور ما بقاش يستهلك l'essence. المهم دابا الحال، الاكثرية ديال الاخوان كيصيفطوا، شي كيقول لي عندي كربيتور ديال 19، كيقول لي عندي ديال 20، شي يقول لي 125، شي يقول لي 27. كل واحد شنو كيلخص كربيتور اللي عنده كيصيفط. هما واخا يكون عندك كربيتور ديال 19 ولا ديال 20 ولا ديال 27، راه كيختلف ال réglage ديالهم على حسب الماكينة اللي عندك. راه ماشي غير كربيراتور هي اللي كتحكم في الاستهلاك ديال l'essence، ماشي غير الكربيراتور، راه كاين بزاف ديال الحوايج، على حسب ال compression ديال الموتور ديالك، على حسب الفيتر ديال الكربيراتور، بزاف ديال الحوايج. المهم اليوم نوريكم كيفاش كيتريقل ال vis ديال l'air، كل واحد يريقلو بالطريقة اللي غنوريه دابا انا. واخا يكون كيفاش كما بغات تكون، الموتور ديالو هو اللي يحكم على ال réglage ديال ال vis ديال l'air. المهم اول حاجة غدير marche الموتور ديالك. حنا درنا marche الموتور. المهم الموتور ديالنا هو هذا en marche. ال vis ديال l'air ديالنا راه هو هذا، هذا ال vis ديالنا l'air راه هو هذا. حنا نحاولوا نزيروه كاع، حنا زيرناه كاع الموتور غيسكت. ها حنا زيرنا اللفان ديالو، ال vis ديال l'air دابا بحال اللي زيرنا حنا اللفان ديالو، ها هو الموتور غيسكت بحال اللي تخلق من l'essence، عطينا l'essence اكثر من الجهد ديالو. اول حاجة شنو غنديرو؟ ها هو كتير الموتور كيسكت الموتور، اش نديرو؟ غنحلو واحد شوية هاد ال vis l'air هذا. ها حنا حلينا ال vis l'air واحد الدورة كاع ولا دوره ونص، انا حلينا. غنديرو en marche الموتور ديالنا بحال هكا، غتشوف الموتور واش كيقطع. اشنا هي القطعة هي اللي كتسيري على الموتور؟ دابا حاليا هو تزاد la bosse. اذا كيفاش غنريقلو la bosse؟ نمشيو لهاد ال vis هذا غادي نرخوه شوية، حنا رخفناه شوية، ها هو تقاد الصوت ديال الموتور، la bosse ديال الموتور ها هو تقاد. اذا تقاد، اذا اش غنديرو؟ غنكسيرو حنا فوق على الموتور نشوفو واش كيقطع ولا ما كيقطعش. الموتور ديالنا مزيان. اشنا هي القطعة؟ بحال اللي كيسالي لك l'essence، هذه هي القطعة، بحال اللي كتسيب على الموتور كتبان لك كسيبه خاوية بحال اللي كيسالي l'essence. اذا الموتور ديالنا حنا مزيان، دابا كنكسيب عليه كنلقى الموتور ديالي مزيان. اذا شنو غندير؟ غنزيد نقص واحد نص دوره، غنزيد نقص واحد نص دوره، انا نقص واحد نص دوره، نكسيب على الموتور، الموتور ديالي ما كيقطعش مزيان، مازال مزيان. اذا نزيد نقص واحد نص دوره اخرى عاوتاني. غنكسيب على الموتور عاوتاني، خصني الموتور ديالي ما يقطعش. الموتور ديالي مازال ما كيقطعش. اذا نزيد نقص واحد نص دوره عاوتاني، انا نقصتها. اذا الموتور ديالي هو ولا كيقطع دابا، شتي ها الموتور ديالي ولا كيقطع دابا، كيبين لي بحال مثلا l'essence وكنسيري سيراسيون خاوية. اذا شنو غندير؟ اذا خصني نزير واحد نص دوره، هذيك اللي زيرتها غادي نرجعها لبلاصتها. انا دابا حاليا انا رجعتها لبلاصتها، دابا الموتور ديالي ما كيقطعش. اذا صافي، هذه هي ال réglage ديالو. اذا ملي كتبقى تحل كيولي الموتور يقطع بحال اللي كيقوى l'accélération، راه بان راك حليتيه بزاف، خصك تزيد دير واحد نص دوره حتى ميبقاش كيقطع. كتمشي هنا لهذا ال réglage هنا كتنقص على حساب الصوت، انا نقصو على حساب الصوت ديال الموتور. صافي كدابا كاين على حساب الصوت ديال الموتور. اول حاجة ما يسكتش، ما يكونش فيه la bosse بزاف، يكون هو هذا. المهم هذا هو ال réglage الحقيقي ديال ال vis ديال l'air، ما كاين لا دوره ونص لا جوج ونص لا ثلاثة ونص لا حتى شي حاجة. ال réglage ديال الموتور راه خصك تريقل الموتور بيدك بهذه الطريقة هذه. المسالة اللي هو باش تكون دابا هي اللي تخدموا 100%، لا الكربيتور ديال 19 لا جميع الكربيراتورات، حيت كل كربيراتور عندها القياس ديالها اللي كتبغي الموتور. الموتور تاع الموتور عنده علاقة، الموتور كيختلف على الموتور، واخا يكون نفس الموتور نفس الماكينة كيختلفوا، المواكن كيختلفوا واخا نفس الموتور. والسلام عليكم، الله يسخر، وما نساوش المشاركة في القناة. المهم باش هاد التوصية ديال الكربيتور بغينا نطويوها بخطره، هذه هي الطريقة باش تسير الموتور ديالك باش ما يبقاش ياكل l'essence وتريقل ال vis ديال l'air ديالك. جميع انواع الكربيراتور غديرهم بنفس الطريقة. والسلام عليكم، الله يسخر.